بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك ابتليتنا في أرزاقنا بسوء الظن وفي آجالنا بطول الأمل حتى لتمسنا أرزاقك من عند المرزوقين وطمعنا بآمالنا في أعمال المعمرين. فصل على محمد وآله وهب لنا يقينا صادقا تكفينا به من مؤونة الطلب، وألهمنا ثقة خالصة تعفينا بها من شدة النصب، واجعل ما سرحت به من عدتك في وحيك وأيتعته من قسمك في كتابك، قاطعا لاهتمامنا بالرزق الذي تقفلت به، وحسما للاشتغال بما زمنت الكفاية له. فقلت وقولك الحق الأصدق، وأقسمت وقسمك الأبر الأوفى. وفي السماء رزقكم وما توعدون. ثم قلتم فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم صل على محمد وآل محمد